السلام عليكم. بشرح لكم اليوم بشكل سريع. طبعا بينزل شروحات ان شاء الله تحت الكلام المبتدئين كوني انا مبتدئ، بس هذه الافكار اللي انا وصلت لها هذه ممتازة. هذه القطعة شوف الرابط تحت، وبيجي لها شروحات تفصيلية ان شاء الله. هذه مثلا للطيور للشجر، انا مخليها للصوص. اذا ارتفعت الحرارة يبدأ يزود سرعة المروحة، ممتاز جدا. وصلت الفكرة؟ هل في برمجة انه يزود الهيثر لأعلى شيء إذا جت البرودة؟ ما أدري، لكن أنا الآن بوريكم إن شاء الله شرح مفصل طريقة تركيبها من الصفر للألف. مريحتني الأمانة كثير. هذه أول قطعة. ثاني قطعة شوف الفرق ما بين هذه بتكون للفقاسة. ليه؟ الفقاسة يكون عندك قطع كثير تقدر تستبدلها، بينما الفقاسات اللي بالسوق لا، قطعة واحدة غالية ومشكلة تعطل عليك شغلك أو حتى البيض. فهذا لا، يتميز انه قطع يكون عندك ثنتين تعطلت تفك ذي تركب الثانية، ونادر ما يتعطل. هذه يجي موديلات ويجي الوان ويجي ارقام. هذه ممتازة جدا، فيها نظامين، مثلا نظام يشغل لك الحرارة اذا زادت البرودة، او العكس يشغل لك المروحة اذا زادت الحرارة، ونفس الوقت ممكن يصرف الحرارة عن داخل الفقاس يشغل لك المروحة، يلي هو اشوف ان هذا. طيب عندك هنا مجموعة كثيرة من علي اكسبرس ب10 ريال، دول اللي تشوفونها ب10 ريال. انا الماسي ما ادري عضو ما ادري وش، ويعطوني خصم ويعطوني عروض طيبة بالحيل. هذه كلها ب10 ريال، اخذت لي والله كمية. هذا ب10 ريال، هذا حق رطوبة. هذا برضه بيجي عنه شرح. شوف هذه ترى الالوان الصفر 4، انتبه ترى يفرق الموديلات معنا نفس الشركة. هذا 12 فولت و24 فولت، ما ادري وش يعني، شريته بس كذا شفته ب10 قلت يمكن، لانه وش مشكلة 12 فولت؟ اعطاله كثيرة وقطع غيارة غالية، فخليك على 220. هذا مقياس حرارة. هذا الان انا شابكه مكيف الصحراوي للصوص بالحوش. طبعا لازم يضرب على زاوية عشان البرد كله يكون على الزاوية، والسقف يكون مغطى بشبك شفاف عشان يمر علينا الهواء. هذا يقول للمكيف الصحراوي إذا ارتفعت الحرارة الله يهينك اشتغل، إذا برد الجو المغرب يطفي. جدا جدا ممتاز. شوف فيه حساس، الأمانة مريحني كثير. هذا لا، هذا مؤقت الماء. هذا 10 برامج، يعني يشتغل 10 مرات من الساعة 9 الصباح خلينا نقول إلى 5، يشتغل دقيقتين يشغل هنا الماء. دينامو، خلينا نقول دينامو. ليه دينامو؟ رذاذ، يرش رذاذ ويسقيل هنا الأحواض. أنا ما أتدخل نهائي. حتى بالأكل حط الموصير طولها 2 وبسط أكل وتحت فتحة، يبدأ يأكل على شوي شوي، يعني كذا ولا كذا. أنت بس تراقب عن طريق الكاميرا، دقتها عالية تشوف وش الوضع من بعيد. وصارت الفكرة. ما أعتقد إن شاء الله في شيء ثاني. فيه صمام وصلني اليوم بس إنه بعيد عني بالورشة، يخلي هذا زين، يعطي أمر الفاصل الماء أو صنبور الماء إنه يشتغل. متى يشتغل؟ بس من 9 الصباح إلين 5 العصر، يرش عليه الرذاذ ويسقي الماء. أما بالليل لا، يمكن يمرضهن بالليل حتى على الحر، يعني وقت الكنة الساعة 9 بالليل درجة الحرارة 45، الأوادم ما يتحملون، فما بالك بالدجاج. فوقت الكنة غير البرمجة، خليه لا 9 بالليل، يرش عليه الرذاذ مدة دقيقتين ويرطب عليه الأرض إذا صارت الرمل موية يستانس إنه الظهر. هذا عشان أحافظ على الصوص الغالي، اللوه من سبارتا. في أنواع بجيبها إن شاء الله عن قريب مع البراهما. لكن هذه برمجيات للمبتدئين وليس المحترفين. المحترفين يسبقونها، لكن أبدأ أنزل تفاصيل على شوي شوي. وأي سؤال أنا حاضر.